السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي الروحانية؟ ام جنى عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ان شاء الله. حبايبي الرسالة العاطفية هي طاقة مفتوحة، تشوفوها او تسمعوها في اي وقت يليكم بإذن الله. خدوها بشارة من العبد الفقير لله، ولا يعلم الغيب الا الله سبحانه وتعالى. تعالوا مع بعض النهاردة كده هنهكر عقل الحبيب اللاواعي. هنشوف حبيبك يا ترى بيفكر فيك، يا ترى مشاعره ايه، نوايا ايه بأمر الله، مصير العلاقة ولا يعلم الغيب إلا الله سبحانه وتعالى. الشخص ده حبايب قلبي أول حاجة كده هو عايز ياخد معاكم خطوة، بس الخطوة دي زي ما تكون في دماغه هو، يعني ما أخدش خطوة بشكل جدي، اللي هي تقولي مثلا الشخص ده عايزني، الشخص ده مش قادر يعيش من غيري، ايا كان بقى احساسه ومشاعره. بس انا شايفة ان الشخص ده واقف مكانه ما بيتحركش. يعني حتى ان هو بصي في عقله اللاواعي او في تفكيره في العقل الباطن، تحسي ان الشخص ده جواه غموض، طاقة شخص هو مش عارف هو عايز ايه، هو محتار. بس محتار ما بين ايه وايه. الشخص ده عنده اهداف كتيرة قوي، عنده حاجات كتيرة قوي في دماغه. واخدين بالكم حبايبي؟ الشخص ده بيفكر بكذا حاجة وبيفكر في 100 حاجة. زي ما يكون الشخص ده تحسه ان هو جواه حالة شكوك او جواه غموض، هو مش قادر يفهمك. انا هتكلم بصيغة المرأة، طبعا القراءة للجنسين سواء للرجل او للمرأة. بس انا حاسة طاقة شخص مش قادر يفهم، مش عارف يوصل لحل. ممكن يكون مش عارف يوصل لحل ولا معاكي، هنعرف دلوقتي. الشخص ده هو خلي بالك يعني لتاني مرة هو عايز يبدأ بداية جديدة، بس كأنه بيتحداكي او كأنه بيعاند نفسه. الشخص ده بيعاند نفسه، متعلق بيكي جدا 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 لأبعد الحدود. الشخص ده متعلق بيكي جدا يا حبيبتي. الشخص ده تحسي انه بينادي عليكي. وممكن يكون البعض منكم هنا حس بطاقة للشخص ده على فكرة. يعني ممكن تكوني حسيتي ان هو عايز يوصلك، ممكن تكوني حسيتي ان الشخص ده متلهف عليكي. طب اقولك على حاجة، انت ممكن تكوني حسيتي ان هو عايز يجيلك وانتي مش عارفة الاحساس ده بيجيلك ليه، بس انت حسيتي ان هو عايز يجيلك ويكلمك، عايز يجيلك لغاية عندك. انت حسيتي بكده بس انت مش عارفة الاحساس ده جايلك ليه. وبعدين تقعدي تسألي نفسك تقولي طب طالما الإحساس ده جايلي ليه ما بيجنيش؟ واخده بالك؟ انت بتقعدي تسألي نفسك بتقولي كده، طالما هو عايزني او طالما انا حاسه بكده طب ليه ما بيجنيش؟ فقاعده تفكري. بس احنا دلوقتي هنشوف اسباب عدم رجوع الشخص ده ليكي ايه يا حبيبه قلبي. الشخص ده عنده حيره، واخده بالك؟ الشخص ده عنده حيره، محتار. وفي زي ما يكون، بصوا، للبعض منكم مش للكل عشان بس تبقوا فاهمين، مش للكل. في منكم هنا الشخص ده في حد تاني في حياته، فهو مش قادر ياخد القرار بشكل سليم. فهمتي؟ يعني هو مش قادر ياخد قراره بشكل صحيح. وعلى فكرة للبعض هنا، بس عايزة افهمكم نقطة. القراءة للجنسين، للرجل وللمرأة، سواء انا اتكلمت بصيغة الرجل او بصيغة المرأة، القراءة للجنسين. تمام؟ عايزة اقول لكم حاجة حبايب قلبي عشان بس ايه تبقوا فاهمين القراءة ماشية ازاي وتبقوا مطمنين. مش شرط يكون عنده طرف ثالث، مش شرط يكون في حياته حد هو سابك عشانه، او مثلا تكون واحده او يكون واحد مثلا لو هي امراه. لا، الفكره كلها ان هنا ممكن يكون الطرف الثالث ده مامته، اراءه، هو نفسه في رأي معين ليه، ممكن يكون شغله، ممكن يكون عدم اهتمامه بيكي، بس هو سابك عشان حاجة او محتار. فاهمني؟ وهنعرف برضو اكتر ليه هو محتار، ليه الحيرة دي، او ليه هو بيحطك في مقارنة، والمقارنة دي تحديدا وحطك في مقارنة مع اهدافه، حطك في مقارنة مع بيتحدى نفسه، وكأنه مش حابب انه هو يضعف قدامك. كأن الشخص ده هو في الغالب، يعني بصراحة هو اللي ظاهر قدامي ان هو بيقارن بينك وبين حد.
يعني بصراحة يعني البعض منكم مش للكل، بس في الأغلب القراءة هنا وبيقارن بينك وبين حد، وأحيانا تلاقيه أخد القرار في إنه عايز يرجع، هيتجنن ما يرجع. ده شخص تحسي إن هو فجأة لأ أنا عايز أرجع، عايز أروح لها، وبيجي جري. ومرة تانية تلاقيه وقعد يفكر ويقول ايه، اعقل فوق، انت المفروض تكون اتعلمت من الدرس، والمفروض تكون فهمت ان انت ما ينفعش تنجرف بقلبك وتنجرف بعواطفك، لان ممكن يكون الشخص ده كان ليه تجربة سابقة، ويمكن بسبب تجربته دي هو عايز يقولك حاجة، عايز يقولك ان هو حبك جدا. الشخص ده بيقولك كده، بيقولك انا حبيتك قوي قوي، وحبي ليك كان حب قوي، وحبي ليك ما كانش زي اي حب. واوعى تفكر اني انا حبيتك لفترة او حبيتك حب مؤقت او كده، لا، هو الشخص ده فعلا حبك قوي، بس هو بيقولك انا مش قادر اخد خطوة دلوقتي. الشخص ده بيقولك انا مش قادر اخد الخطوة دي. مش عارف. بصوا للبعض هنا برضو ان الشخص ده هو كان وما زال في العلاقة هنا عايز يتلاعب شوية، او عايز يقضيها تسلية، عايز يقضيها شوية تسالي، او حاول يغويك على حاجة وانت يعني اتصدمت او زعلت او رفضت، وحسسته، او انت فعلا صاحب مبدأ وقلت له لا. فالشخص ده هو تحسوا انه اليومين دولت كده بيجيلكم في توقيتات معينة من اليوم، تحسوا انه بيعمل معاكم زي تخاطر. ده على فكرة متعمد التخاطر ده، هو قصده الافكار اللي بتجيلكم في دماغكم اليومين دول دي مقصودة منه، مقصودة جدا منه. لان الشخص ده بص هو بيبص لك ازاي وبيضحك هنا. الشخص ده هو شوف يعني هو بيتخيلك ان انت واصل لك الرسالة دي. طيب بص شوفوا طاقة الحب اللي بتوصل لكم من عنده. يعني دايما يبعت لك جملة، دايما كلمة، عفوا دايما يبعت لك كلمة. عارفين ايه هي الكلمة؟ وحشتني او وحشتيني. هتلاقي دايما الكلمة دي بتتردد في ذهنك، وتحديدا في الوقت اللي هو اقدر اقول لكم مثلا كده امتى، عارفه انا هجيب لكم التوقيت بالظبط ان شاء الله، اللي هو في حدود مثلا الساعه 2 بالليل بتوقيت مصر، 2 بالليل كده، واحدة، او ممكن ازيد شويه الساعه 3، بس مش ازيد من كده. يعني هو ما بين الساعه واحدة كده لغايه 2:30 بالكتير قوي. الشخص ده بيبعت لك رسائل روحيه، بيقولك فيها وحشتيني، او بتقولك فيها وحشتني. بس الشخص ده قاعد كده بيبص على الحب ده، هو مش عارف يعمل ايه، مش عارف ياخد القرار. ويمكن شايفك انت بقيت بعيد عليه قوي، بقيت حلم. يعني انا شايفة حد، شايفك بقيت حلم بالنسبة له. الشخص ده بيقولك انت اللي كنت بتنور حياتي. يعني هو بيقولك كده، بيقولك انت كنت زي الشمس اللي بتطلع تنور كده. شفتوا بالظبط كده الشمس لما بتطلع تنور كده الكون؟ اهو انتوا كنتوا كده بالنسبة له. الشخص ده هو مش عارف ينساكم خالص. لو بتسألي الشخص ده نساكي ولا لا، لا لا. بصي هو ده الشخص مش نسيكي خالص، بس انت عارفة متمسك بمبادئه قوي، ومتمسك برأيه قوي، او متمسك بطريقة تفكيره، حتى لو طريقة تفكيره دي غلط هو متمسك بيها. ده من عقله اللاواعي. هو قاعد يبص عليكي من بعيد، قاعد بيتخيلك، قاعد بيتخيل كل لحظة كانت ما بينكم. الشخص ده حبايب قلبي كمان شايفاه قاعد يتفرج على أخطائه، وكأنه حاسس إن الأخطاء اللي ما بينك وما بينه دي عاملة حاجز كبير قوي. حاسس كمان إن هي بتبعده عنك. يعني هو في وجهة نظره إن هو حاسس إنه غلطان، بس في نفس الوقت هو بيكابر. أنا مش شايفة شخص حاسس ب... يعني باللي عمله، لأ.
بس هو شايف نفسه، انتوا عارفين انا مستغربة، ده هو شايف نفسه ان هو دور الضحية. هو شايف نفسه كده. ده شخص شايف نفسه ان هو انت اللي كسرته وانت اللي جيت عليه وانت اللي تعبته نفسيا، هو شايف كده. الشخص ده قاعد محطة، بص شوفوا، يعني هو قاعد كده، ده قاعد حاطط ايده على راسه، يعني يا جماعة ده عمال يقول ايه ده. طيب انا شايفة برضو هنا، مع انه هو كده بس ندمان. ندمان ان ده حصل ما بينكم، وندمان ان حصلت مشكلة ما بينكم. يعني هو قاعد يقول لنفسه طب كنت حلتها، يعني كنت ما تبقاش كده جنس يعني كده، فاهمني؟ فهو حد عمال يلوم في نفسه، حد عمال يقول طب انا كنت اتصرفت، كنت حليت. على فكرة هو بيفكر قوي قوي قوي. يمكن انا قلت لكم من اول القراءة ان هو يجيلك، ان هو عايز، على فكرة عايز يجيلك وعايز يقولك كلام. هو في كلام جواه، او عايز يقدم لك حاجة. يا اما هيقدم لك عرض، هيقدم لك شيء. بس هنا واقف برضو في حاجة واقفة، عائق في النص، يا طرف تالت، يا حب قديم، يا مثلا علاقاته السابقة، يا إما هو عنده حاجة مش عارف يبقى في ما بينك وما بينه اتصال. ويمكن على فكرة انتوا حاسين ده أو فاهمين ده، يعني انتوا حاسين الشيء ده، تحسوا ان الشخص ده، انتوا عارفين على فكرة ان هو بيحبكم قوي، والشخص ده عنده مشاعر عالية ليكم جدا. انتوا حاسين بكده، ومش عشان كده انتوا زعلانين، او عشان كده انتوا فاهمين وضعه، او فاهمين ان الشخص ده بعض الاوقات كده تقولوا هو مخلص، هو كويس بس مش بايده، ساعات كده. وعلى فكرة هو برضو شايفك حد مخلص جدا. تعرفوا ان هو من اخلاصكم انتوا، او من مبادئكم انتوا، او اخلاصكم انتوا خليتوه غصب عنه يكون مخلص، اجبرتوه. يعني حتى لو كانت في هنا علاقة فيها خيانة او طرف تالت او ايا كان، بس الشخص ده انتوا اجبرتوه باخلاقكم العالية ان هو يرجع لكم، اجبرتوه على كده. الشخص ده احترمكم قوي، قدركم جدا، وقدر انك انت بتحبه وعايز تعمل عشانه حاجة، وقدر ان انت بتحبه وعندك مشاعر كبيرة قوي بتكنها له، وقدر كمان ان انت انسان شايل مسؤولية وشايل عبء. الشخص ده حبك قوي. الشخص ده كمان شايفك بصورة جميلة قوي يا حبايبي، شايفكم ان انتوا حد كده بريء، حد حنين، حد لطيف. الشخص ده شايف انك انت تستحق ان هو يجي يكلمك. يعني انا مش عارفة، غريبة قوي الجملة دي، بس انا حاسة ان هو الشخص ده عنده يعني شايف كده ايه، ان انت عندك استحقاق لان هو يجي يكلمك. هو بيقول عليك ان انت من اطيب الناس ومن انقى القلوب اللي هو قابلها. هو بيقول عليك كده، بيقول انا مش قادر اضحي بيه ولا هقدر انساه. يعني ده هو بيقول كمان ان هو عايز يديك قلبه ومشاعره وحبه، بس انت بقيت بالنسبة له حلم بعيد قوي. انت بقيت بالنسبة له أمنية. هو مش قادر يعني حتى ان هو يتخطى حدوده في انه الأمنية دي تكون عنده في يوم من الأيام، لدرجة ان هو، عارفين يعني، كان ساعات يبعت لكم زي ما قلت لكم النداءات دي. ويمكن النداءات دي او طاقة التخاطر دي كانت مثلا من كام يوم، واخدين بالكم؟ كانت ممكن مثلا تكون، يعني بإحساسي كده والعلم عند الله، ممكن تكون كانت من كام يوم، من يومين، من أول امبارح كده. فهو بيقول لك، هو دلوقتي قاعد وبيفكر. أنا شايفة شخص عمال يفكر يعمل معاك إيه انت تيجي بأنهي طريقة، تيجي بأنهي حيلة. فهو عمال دلوقتي يفكر وبيشوف أولك وآخرك إيه، بيشوف انت تنفع تتراضى بإيه. أنا حاسة كده، والعلم عند الله. حاسة إن الشخص ده هو هيجي وهيعرض عليك عرض قوي جدا. ممكن كمان يكون عرض ارتباط، او ممكن يكون يعني ايه اتفاق.
بس هو هيكون حازم معاك قوي المرة دي بإذن الله إن شاء الله. طيب الشخص ده عايز يجيلك بسرعة، عايز، بس حاليا هو في وضع انتظار، بس هو يعني داخليا كده تحس ان هو نفسه يعمل ده، بس هو حاليا مش قادر. طيب مطلوب منك انت ايه؟ او منك مطلوب منك حبيبة قلبي ان انت تهدي. العلاقة دي مطلوب منك فيها ان انت تكوني هادية. ليه؟ لان انت متسرعة قوي، او انت متسرع قوي، وكنتوا ناويين تعملوا حاجة، وكويس ان انتوا ما عملتوهاش. كويس، لان الشخص ده فعلا حرفيا هو محتاجكم. الشخص ده حرفيا هو عايزكم، لدرجة ان اللي حواليه ملاحظين حزنه، ملاحظينه ومتضايقين عشانه. الشخص ده تحسه ان لو كان في طرف تالت، هو عايز يجيب لك حقك منه، لان هو بوجهة نظره ان هو لما سابك عشانه فهو انجرف في علاقة الطرف التالت ده هو اللي شده فيها غصب عنه. طبعا مفيش حاجة اسمها غصب عنه، هو اللي راح بمزاجه، بس هو في وجهة نظره كده. تحسه كمان ان الشخص ده لما زعلك هو بيقولك انا كنت باخد حقي منك، برضو من ضمن الحاجات اللي هو بيقولها لك، بيقولك انا كنت باخد حقي منك، انا كنت برد كرامتي، انا لما سبتك تمشي، هو بيقول لك كده لما سبتك تمشي انا كنت عايزه افهمك اني انا اللي اعرف اسيطر على العلاقه. ده قلب ولا ايه بقى؟ قلب ولا ايه؟ ما انت كنت ماشي كويس، الطاقه ليه كده قلبت مره واحده؟ طيب تعالوا كده ناخده كده ايه بطاقه ونشوف البطاقه دي هتطلع لنا هتقول لنا ايه كده. طيب هو الشخص ده عايز يحس انك انت تفضل متلهف عليه وبتجري وراه. اه، عايز يفضل يشغلك من بعيد، من بعيد لبعيد كده، وانت تفضل تجري عليه وتتلهف كده. بصوا يعني شوفوا هنا بعقله بقى الباطن، بصوا بيضحك هنا، عقله الباطن هو بيقعد يفتكر ويتبسط قوي، او يفتكر مثلا انتي او اللحظات اللي كانت ما بينكم الاولى دي، يتبسط قوي، وهو عمال معيش نفسه في خيال. يعني هو معيش نفسه في خيال ان انت او انت هتفضلي المتيمة بيه، وانك انت اللي هتفضلي مش عارف ايه. هو معيش نفسه في وهم، يعني اللي انا شايفاه كده، او هو حابب يعيش جوه الدايرة دي، هو حابب يعيش جوه دايرة الوهم دي. بترضي غروره، بترضي قناعاته، بترضي اسلوبه، بس يرجع يقول، بيقولك او بتقولك انا مش هتخلى عنك، او بيقولك انا مش هتخلى عنك، انا عايزك، انا محتاج لك، مش هسيبك، حتى لو انتي مش في ايدي دلوقتي، بس انا عايزك ومصمم عليكي. الشخص ده مصمم عليكي، يعني هو بيقولك انا يبلك ان انا اعطي ظهري للعلاقه، لكن لا، انا مش هعطي ظهري للعلاقه، بالعكس انا مصمم وعايزك. واذا كنت انا منتظر او مستني دلوقتي، فانا مستني عشان خاطر ايه؟ انا مستني عشان انا بفكر، لازم اكون انا فاهم انا بعمل ايه وخطواتي ماشيه ازاي ومحسوبه. بيقولك انا يوم لما اكون معاكي، بيقولك كده لازم اكون على قدر حبي ليكي. فانا شايفه حد بيحب، شايفه حد يعني واقع لشوشته زي ما بيقولوا كده، شايفه شخص مشتاقلك، شايفه شخص نفسه قوي تكوني معاه، شايفه شخص بيتمناكي، بس هو ممكن يكون عنيد شويه، ممكن يكون الشخص ده هو اتعود على انه يكون شخص مسيطر، سواء رجل او امرأة، خلي بالكم، بس هو لا، هو حد محتاجك، حد عايزك. على فكرة انتوا في بينكم هنا بلوكات على فكرة. فالشخص ده هو بيقولك انا حاسس ان في تواصل بيني وبينك، حاسس زي ما يكون في، يعني زي ما يكون في حاجة بتربط ما بيننا زي حبل أسيري أو شيء قوي، في مرسال كده، تحس إنه في حاجة عمالة توصل بينك وما بينه مشاعر حب ومشاعر خير. بس أنا شايفة كده العلاقة أخدة وضع الهدوء، وضع الاستقرار ما بينكم وما بينه. انتوا حاسين بطاقته،
ومبسوطين منها كده ورايقين، وهو برضه حاسس بطاقتكم ومبسوط منها ورايق. ربنا يجمع ما بينكم على خير في الحلال إن شاء الله. شكرا ليكم حبايب قلبي، انتظروني بكرة في رسالة جديدة. كانت معكم الروحانية أم جنى. شكرا حبايبي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.